السلام عليكم، اهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد. وهنعمل مع بعض الحمام بأبسط طريقة، وهيطلع معاكي ناجح جدا وطعمه حلو قوي، ومش هياخد معاكي اي مجهود، ولا هنخيط ولا هنحط خلة ولا اي حاجة. هيطلع معاكي زي المطاعم كده. طعمه كان رائع، تحفة الصراحة. هنشوف مع بعض هنعمله ازاي. الحمام طبعا بعد ما غسلناه كويس جدا بالدقيق والملح والليمون، وصفناه كويس جدا، شطفناه وصفناه، مبقاش فيه ميه خالص. هنعمل مع بعض في الكبه بصله بملح وفلفل، ويعني ايه، وندعكه كويس جدا من بره ومن جوه، زي ما انت شايفه كده. يفضل ان انت تعملي التكه دي وتركنيه على جنب لحد ما تعملي ايه، الخلطه اللي انت هتحشي بيها. كويس جدا جدا جدا، من بره ومن جوه، من كل حته فيه بصل، ملح وفلفل اسمر، وتدعكيه حلو قوي قوي قوي. الحركه دي بتشيل معاكي اي ريحه مش مرغوب فيها في الحمام، وتخلي طعمه حلو قوي. في حله على النار هنحط فيها زيت، معاه بقى زبده، سمنه بلدي، تحطي اي حاجه انت عايزاها، على نار عاليه طبعا. بعد كده بكون الكبد والقوانص بكون مقطعها صغير كده، وانزل بيها تتشوح في الزيت والزبده دول. اشوح كده على طول. بعد كده بفضي مكان كده فيها، بشوح حلوة قوي لحد ما ايه، يعني المية اللي فاتت تبتدي ايه، تنشف. بعدين انزل عليها ببصل انا ضرباه في الكبة، مع ايه، قرن فلفل اخضر كده حامي. لو مش محتاجاه يعني تقدري تستغنى عنه، بس الفلفل الاخضر بيدي قيمة غذائية وريحة حلوة قوي للاكل، ومش هيبقى طعمه باين، يعني تبقى ايه، سنة سبايسي كده. هتشوحي البصل ده مع الكبد والقوانص شوية. بعدين فضي مكان كده واحط معلقة سكر، اسيبها تتكرمل كده شوية عشان تخلي لون الخلطة بني، وبعدين تدي للبصل معايا تسكيرة كده وتخليه لونه حلو يعني. بعدين انزل بمعلقة صويا صوص كبيرة كده. ما عندكيش صويا صوص، ممكن تحطي البديل ليها معلقة عسل اسود، بتدي معاكي طعم حلو كده ولون كمان حلو ليه. قلبي فيهم بقى في الخليط ده كويس جدا. بعدين هتنزلي بقرفة وفلفل اسمر وملح، دي البهارات اللي انا بحب احطها. حابه تحطي حاجه غير كده براحتك، يعني لو ما بتحبيش القرفه تقدري تستغني عنها، بس القرفه بتدي ريحه حلوه قوي للرز ده بتاع الحمام. طبعا انا بحط كل كميه الرز اللي احنا هناكلها في نفس اليوم، باخد منها اللي انا هحشي بيه الحمام، والباقي بسويه بعد كده. عايزه تعملي على قد كميه الحمام براحتك برضو. انزل بشويه كده فلفل اسمر كمان، واشوح فيهم شويه. تفضلي شوحي فيهم كده لحد ما الرز بتاعك يعني يكون ايه، اتشرب من الزيت والزبدة كويس، والطعم اخد من بعضه. انزلي ظبطي الملح بتاعك. وبعد كده هتنزلي ايه، بكمية المية اللي هننزل بيها طبعا لازم تكون سخنة. وهنحط المية الرز يبقى باين منها، بحيث هو هيغلي وتشرب شوية. الرز بتاعك ده هيبقى مستوي بنسبة 75%، عشان بقية السوا بتاعه هيكمله مع الحمام. طبعا غطينا عليه يتشرب شوية، وبعدين باخده الباقي بقى بركنه على جنب. يا اما هتعمليه ميه كمان ويكمل سواه مع نفسه كده، يا اما لو عامله كميه صغيره خلاص بمسك بقى احشي تحت الجلد.
تحت الجلد اللي انا ماسكاها دي في عضمايه تحت، بضغط على العضمايه اللي هي بارزه دي، بحيث ان الايه المكان يبقى سهل قوي في الحشو، وتبقى مبططه تحت ايدي كده بكل سهوله. بحشي كده من قدام وازق ناحيه الرقبه بتاعه الحمامه. وما تقلقيش خالص، مش هيحصل لها اي حاجه، لان الرز بتاعنا شبه مستوي، يعني مش هيزيد ويقعد ينزل في الشوربه والكلام ده. بعد ما تخلصي حشو هتمسكي الحمامه كده من رجليها، تدخليها في بعضها كده زي علامه الزائد او الاكس، تشديها كده كده بتكون خلصت. وايديها دي هتتنها ورا ظهرها. هنا بقى ولا هنخيط ولا هنحط خله ولا اي حاجه. كمان واحده اهي بنفس الطريقه، احشي من قدام على داخل على الرقبه من ورا، اضغطي عليها بالراحه خالص اهو، وشدي ناحيه الرقبه. في ناس بتسيب الرقبه يعني بتسند الزور وكده، وفي ناس بتشيلها، احنا من الناس اللي بنشيلها الصراحه، فبراحتك برضو وراجع ليكي. هنعمل بقى ندخل رجليها، ايوه، ونشدها كده، دي الناحيه التانية. هنعمل كله على نفس الطريقه، ايديها ورا ظهرها، كانها سنده يعني نايمه على ايديها كده. شايف زي ما حشينا كله بنفس الطريقه. طبعا بتكون عندي ميه بتغلي على النار، انزل بالحمام بتاعي. تقدري برضو تحطي البوكيه جرنيه بتاعك كله قبل ما تنزلي بالميه، يعني تعملي مثلا تحطي الميه وفيها البصل وفيها كل حاجه، وبعدين تنزلي بالحمام، مش هتفرق الخطوه دي قوي. هنا حطيت الميه تغلي، وحطيت بقى الحاجات اللي انا هحطها فيه: بصل، طماطم، فصين توم، ملح، فلفل اسمر، ورق لورا، حبهان، اللي انتي بتحبي تحطيه، او العكس، يعني ممكن تحطيهم يغلوا وتنزلي بالحمام فيهم وهم مغليين، مش هتفرق الخطوه كتير، على حسب بقى الوقت بتاعك، وعلى حسب يعني انتي طبيعه شغلك في المطبخ وكده. ده الرقب بتاع الحمام، وهنحطهم بقى يغلوا مع بعض كده. بعد ما يغلوا هوطي عليهم، زي ما انت شايفه اهي الميه بتغلي، والرز ما خرجش منه ولا اي حاجه. شايفه هيخرج منه للامانه حاجه بسيطه، يعني حاجه لا تذكر، مش الحاجه الواو اللي هي يعني تخلينا ان احنا نقعد نخيط ونقعد يعني نزهق نفسنا وكده. طلعوا كده بالمقصوصه دي عشان ما يبقاش خارج فيه ميه ولا اي حاجه. شايفين الشوربه بتاعته قد ايه لونها تحفه ورايقه، وشوربه الحمام طبعا بتبقى مميزه جدا وطعمها جميل. طبعا نسيت اقولك، قبل ما تحشيه ممكن تقدري تحطي في بطنه كده حبايه طماطم ببصل، تضربوهم ناعم قوي في الكبه او كده في الخلاط، وبرده تدعكيهم في الجسم من جوه بعد ما عملنا التكه بتاعه البصل. شايفه الشوربه قد ايه حلوه. نيجي بقى لخطوه ان احنا نقليه في زيت عندك مع معلقه سمنه بلدي كده، او لو عندك زبده، او لو عندك اي حاجه، زيت مع زبده، وتقلي الحمام بتاعك. تقدري طبعا تحمريه في الفرن وتدهنيه بفرشة كده فيها سمنة، وتدخليه الفرن وتقلبيه، هيطلع معاكي حلو جدا. شايفة؟ تشجعي كده وقومي يعني. اي نعم الحاجة غليت، بس ما يغلاش على اكل البيت. يا رب يكون الفيديو عجبكم. عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ومع السلامة.